هاي انتي ليش ما كبرانه مثلي؟ انا قلت ليش هيج غيبي؟ ليش ما قلت من الاول مو حبيبي؟ ليش خليتينا تاني؟ ليش بس انت بحياتي وانت عندك غير ثاني؟ ليش بيتش بيه جهال وانا بيتي بيه بس امواني؟ ليش مرتاح بحياتش وانا عاني؟ ليش كل ما اشوف حلقة وعد محب يوجعني صبعي؟ ليش كل ما اشوف حلقة وعد محب يوجعني صبعي؟ انا مو مرة جيت من الفرح جايب ورد بس ناس ايديه، ليش ما مديت ايديك؟ هاي هي ويوم المبارك عليك، هاي هي واعتذر عن كل شي صار. اليوم راح القطش روحي منك حتى طيب مثل ما يلقطون شكلية الصغار. ايش قد كنت محتار اعوفك مدري اموت، شلون من يوقف قباله هذا القطار؟ ايش قد صعب من تختار ما بين امك وابوك، يومي اصعب من اخذ هذا القرار.